هلو شباب، شلونكم؟ شو اخباركم اليوم؟ علاو. اليوم حلقة جديدة، فيديو جديد. اليوم مقطعنا الجزء الثاني من Call of Duty Mobile. وشباب، لا تنسون اللايك والاشتراك. ما اريد نشتري، خلينا نبلش بأول game. Okay، رجع لكم اسطورة اللعبة علاوي ابو البلاوي. Okay شباب، ولا تنسون اللايك والاشتراك. Okay، يلا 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 بلش. اليوم نكسرهم، ما حد راح يظل بال game اليوم. اليوم مطحنة راح تصير. Okay، روح روح روح، من هنا راح نطب. السلام عليكم. احنا نتعامل بس بالراس. خل الروبوت يصير ناخذه. اخ، يا نصير ناخذه، يا ساتر. كنت شنو اسوي بيهم؟ متقدمين علينا. اجالكم علاوي، الكل يتراجع، جالكم علاوي. Okay، ماكو احد. يا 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 يا، يلا ما عليك ما عليك. اصابة خفيفة، اصابة خفيفة. تقدمنا عليهم بسهولة. اوه، شفتك شفتك شفتك، وين رايح؟ تعال تعال تعال، خليني استفيد. اوه، اخذ الشخصية الثانية وخلاص. انت الانتقام جاي لك. ابلع، تعال ابلع. تموتوني تموتوني، مو لأن كنت وحدي، غدرتوا حتى بصديقني كان وحده. يلا الكل يموت، يلا ابلع صاروخ، ابلع ابلع ابلع. 3 ضد 1، شو اسوي لكم؟ اخ اخ شباب. Okay، راجع لكم عادي. حصل خير حصل خير. وانت قصة ترمي لك هاي مالت الثلج. خلنا نسوي مثل حركاتهم. يلا بالراس بالراس بالراس، بلعوا بلعوا بلعوا. يلا يلا، الكل عنهم، احنا المسيطرين. اي، الاخير اني قتلته. يلا الا الا الا. Okay، طبعا كل مرة اني. Okay شباب، كملنا من اول game، هسه ال game الثاني. اليوم نكسرهم، راح نكسرهم. نحاول، شنو نحاول؟ هو احنا كل مرة نكسرهم. اوه، شخصية جديدة. لا، شوف المسدس. اخ، لا، مسدس من سوق الجمعة. وشنو هذا؟ اخ شباب، والله شوف المسدس انه عادي عادي، حتى وكان عندنا اضعف سلاح باللعبة كلها. تتذكرون بهذا المكان ومي متت حبيبي؟ والله اضرب. حلوة هاي الخاصية. شوف العدو وموت. شلونكم؟ شخباركم؟ اني طاب شوي العب وياكم. اخ، عادي عادي، احنا نريد نغير الشخصية. المهم نجي لهم هيك من ورا غدرة. اي، ذاك يا ذاك يا. شوف شوف، قاعد يركض قاعد يركض. حبيبي والله. Okay، وين الثاني؟ اكو واحد قاعد يطخ علي من ورا ظهري. يلا جايكم، تعال خل اطخن عليك مثل ما سويت بيه. انت من هاي النوعية. افتح scope وموته. يلا بحورك بحورك، خلونا الانقاذ السريع. اخ عبالي كان ويا تيمنا. 14 14 شباب، انقذ ال team يا علاوي، انقذهم. الثواني الاخيرة حبيبي والله. ايه جبناها. 16 جيبه. منوب تعال يلا ابلع، مو ترمون علينا شباب، رحنا بيها. دنك دنك وروح، يا رب ما يشوفوني شباب. عيفونا عيفونا، الله مسوي اني كله وحدي. ابلعوا الاخير علي، الاخير عيفوا. فزنا، كفو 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 كفو، جبناها والله، جلدتهم جلد انا وتيمي. كفو كفو. نشوف الجوائز، شوف والله بدعنا بهال game. okay وصلنا level 5، حلوة حلوة حلوة، وصلنا level 5 يعني زين. شنو هذا؟ okay نقول لكم شباب اليوم انتهت الحلقة، خلنا ناخذ بس الجوائز. نقول لكم اليوم انتهت الحلقة ومع السلامة.